علاش كداوي في الدراك ابا الحاج؟ كورونا. كورونا نداوي فيه على البخوشه وعلى البخوشه كاع قتلتنا، كلياتنا كاملة ما خلات فينا حتى وحده. واش هذا ناموس ولا شنو كدير؟ ناموس ديال الدرك، ذاك المرض ديال الدرك. هاكاك. وييه. محنكم ما خليكمش تنعسوا واقيلا. ما كاينش نعاس والو، ما خلى لا ولادي لا يدي لا يخلي اختي ولا يجدب. هاكاك. وييه. قالوا لي عندك واحد الوليد صغيور تا هو ما كيخليش ينعس. انا مسكين. كالو. كالو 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 صح. راه مشيت بقيت نبيع الدواء تشريتو ليه بالثمن، ها باش نداوي هاك المرض. ما كاينش ما شحال قال لي ما جابوا لي واحد لي ما جابوا 4000 ولا 3000 ونص ديال الليطر. هاكاك. شي خايب هادشي اخويا. ها هو دابا ما تحيد ما كيدير كرموس ما حتى حاجة. والو. هي ضعتو في الكرموس ابا الحاج. ما بقيناش نذوقوه كاع، مشى كلشي مشى. ايه. لا وحنا الدولة ما بغاش. الدكتورة داواو لينا ما حاجة ما كاينة. داواو وما حيدو ما حتى حاجة، حتى حاجة ما قضات فيه لا دواء لا والو. كما كتشوفوا هذا الدواء باش يحيد غير الناموس، هو راه ما يقتلوش من مرة، ولكن غادي غير يحيد داك الناموس بعدا ما يخليش يدخل الديور ديال الناس. ها من الناموس بعدا. شوف بحال البيض هنايا الشيء. ها هو كان هنا عاوتاني الدرك كله مات. هاد المرض الخطير اللي صاب الدرك، الناس كانوا كياكلوا من الكرموس مبقاوش عندهم كرموس، دابا ولا قاتل غير الناموس، مشى الكرموس وجا الناموس. دابا شحال من واحد غادي يقول لي علاش ما هزيتيش على باك القربة؟ ايوا عييت مع الوالد قلت ليه خليني نهز معاك القربة، هو ما خلانيش، قال لي انت ما تعرفش تداوي. ايوا دارت مع تقنعته في الاخر هزها هو مع من تهضر. شوف الطبيعة كيف دايرة الحمد لله، غير هاد الزيتون الحمد لله. هاد الناس كلشي هنا تعطاو الزيتون، كيزرعوا الزيتون، حيت هاد الحيوط ما كيصلح فيهم لا زراعة لا والو، بنادم كلشي دار الزيتون. اليوم كانت الحرارة بزاف، ايوا خلينا حتى بهاد الحال شي شوية، عاد خرجنا انا والوالد نداويو الدرك. ايوا هو ما كيسمعش مني، الله يهدي بها الحاج وصافي. بنادم كان برا مع هاد الكرموس الهندية، دابا راه ولات غالية. ايوا الدرك كله تصاب في المغرب كامل، البداية كانت عنده في دكالة وصاب المغرب دابا كامل، وصلنا حتى حنايا في المذاكرة من الليل لإقليم سليمان. ايوا نتوما اللي كيعرف شي دواء ولا شي حل لهاد المشكل ديال هاد الدرك هذا يصيفط لينا، الله يرحم والدينا، يكتب في commentaire اش نديرو لهاد الدرك هذا، هاد الحل الوحيد ديالو باش نحيدوه. بغينا نحرقوه ولكن خفنا على الغرس ولا داكشي علاش ما حرقناه، ما درنا ليه والو. تبارك الله على با الحاج وخلاص. شوف فين كيمشي باش كيداوي. كون كنت انا ما غاديش نزعم بحالو. الناس كبار معاهم بركه، الله يخليهم لينا وصافي. الله يخلينا با الحاج، الله يعطيه صحيحته. عندك الدقة قدام. وتعسر. دابا خصو يداوي كامل، خصو يداوي باش ما يبقاش يجي داك الناموس يدخل للدار. بشوية عليك با الحاج، بشوية عليك. الله يحفظك لينا ويخليك لينا، الله يعطيك صحيحتك. ولاد اليوم ما ينفعو ما يضرو، ولاو غير ما يتفرجوش، هز الكاميرا وصوروا بحالي انايا. احنا قررنا نساليو انا وبا الحاج، بقات لينا غير هاد الدورة هادي ونكملو ان شاء الله. نتمنى هاد الناموس ما يبقاش يدخل للدار. هاد البلاصة هادي كتشوفو الجباح، كانوا الجباح ديال النحل مشات مع ماليها الناس ديال بكري، كانت معاهم بركة. دابا حتى حاجة ما بقى، النحل ولا كله كيموت حيت الناس ولات كداوي الزراع، اي حاجة ولات كداوي. النحل مسكين كيمشي كيرعى على داك الورود والزهور باش يصايب العسل. السعادة مسكين ولا كيمشي كيرعى على الزراع وعلى الورود، كلشي مداوي كيموت. شوف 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 شحال ديال الدرك هنايا، كله مشى بحالو. ودابا وصلنا للنهاية. اخر ما كاين دابا هاد الجهة هادي اللي داويناها دابا. نتمناو يكون عجبكم الفيديو، وما تنساوش ديروا abonner وتبارطاجيو الفيديو، الله يرحم والدين. با الحاج تمحن معنا اليوم، الله يخليه لينا. الله.